Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Monde Babista dans une nouvelle vidéo présentée par Sabrina. Inch'Allah يلقاكم كامل بخير وهانيين وبصحة جيدة يا رب. اليوم رايح نبارطاجي معاكم كيما راكم تشوفوا عميراتي مساء امرأة عاملة أو تدرس ومتزوجة كيفاش رايح تورغانيزي روحها وتخدم شغلها. وقعدوا حتى لافنت على فيديو هكا باش تشوفوا اش درنا اش ما درناش. وانتم تشوفوا ما فيديو حبيت برك نقول لكم اذا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ما تنسوش تابوني وتفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل ما هو جديد. اما مشتركات الوفيات الحنونات الشابات الغاليات نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. انتم القلب ربي يخليكم لي ان شاء الله. ميرسي بوكو على الوقفه تاعكم معايا. ميرسي على توت لي كومونتير اللي راكم تخليوهم لي سور شاك فيديو. وحبيت برك نقول لكم ما تنساوليش توصلوا لا فيديو لاكبر عدد ممكن من اللايكات هكا باش تبارطاجا لي فاسيلمو سور يوتيوب وتكبر العائله تاعنا. ويلا نبداو ليتس جو. هكا حبوباتي انا بعد ما كملت قرايتي انا جيت للدار صافي راني هنا في دارنا. شو اول حاجه بديت بيها هي غسلت الحوايجي غسلت القش كامل اللي كان موسخ بيان سور بعد ما تقهويت بيان سور باسكو القهوه هي الصح. من بعد دخلت في الخدمه ديالي صافي رحت حوست كاع على قشي اللي نحتاجو اللي يكون موسخ بيان سور حكمتو درتو داخل ماشينه لافي تاع راجلي وتاع ماما درتهم كاع داخل ماشين حتى تغسلوا لي نشرتهم. من بعد وليت لهنا للبالكون غسلت كاع البالكون ديالنا لي بورتفوليات هادو كامل غسلتهم. فوالا غسلت لا فيترين تاعي كانت عندها واحد 15 يوم ولا شهر ما غسلناهاش كانت مغبره المعن ديترو هكذا في البالكون صافي يدخل منهم الريح هادوك اللي يتروه هما اللي يدخلوا لنا الغبار صافي راني نغسل فيها كيما راكي تشوفي حبيبتي. صافي انتي تاني كي تكوني تخدمي لازم تعرفي كيفاش تورغانيزي روحك. انا نخدم شغلي قبل الغدوه من داك ستاديا باغ اكزومبل نسيق في الليل نورغانيزي كاع روحي في الليل نشوف كيش ما نحتاج في الليل نديرو كيما راكي تشوفي حبيبتي. انا هنا راهي يجوي 5 تاع العشيه اللي بديت الخدمه تاع شغلي. فوالا حبيبتي راني نغسل في لا بورتفونيت عفوا في هاد لا فيترين تاع الزجاج نحيت لها كامل الغبره ديالها. شوفي حبيبتي انا درت هنا شويه تاع جافيل زدت لها شويه تاع اومو ومن بعد كي كملت عاود شللتها. بعد ما شللتها حكيتها بلاف ولا كيفاش يقولوا له دوكا هذاك تاع الزجاجه لاف غلاس. فوالا حبوباتي من بعد وليت الكراسه كامل غسلتهم نظفتهم مليح. تقدري باغ اكزومبل تورغانيزي ان جور دو ويكاند بصح انا نحب الويكاند يكون نخصو نروح فيه لدار جوزتي صافي ما عنديش الوقت في الويكاند باش ندير هاد الشغل الكبير تاع الميناج. صافي كل نهار نخدم حاجه باغ اكزومبل خطره نغسل الكوزينه خطره نغسل البلاكار كاع نحي نعاود نفرزو خطره مع الفريجيدير مع الفريغو كيما راكي تشوفي حبيبتي. اليوم راني مع البلاكار مع الفيتري لا فيترين. فوالا من بعد وليت الكوزينه ديالي راني نغسل في لافايونس. فوالا حبيبتي غسلت كاع لافايونس بهذوك لي كالكير اللي كاين فيها. وانتم حبوباتي اللي تخدموا حكوا لي كيفاش تخدموا كيفاش تورغانيزيو وقتكم. قولوا لي اسك عندكم طريقه مليحه باش تورغانيزيو فيها وقتكم. فوالا حبيبتي من بعد هنايا ارمينا لابوبيل حاشاكم. بعد هنايا راني نغسل في هذاك البيدون عفوا انا هنا ما عنديش وين نغسلو صافي راني نغسلو داخل لا سال دو بان. من بعد نقيت كامل لا سال دو بان تاعي بالجافيل. فوالا حبيبتي هذا ماشي اللي ندير فيه صليح عفوا هذا البيدون تاع صليح يجي لداخله صافي كاين واحد اخر يجي داخل ماشي ديريكت اللي نرمي لداخل هذاك الاخر حاشاكم نغسلو نرمي الماء هذاك داخل التواليت ماشي داخل هنايا هذا البنواغ اللي نغسلو عفوا. ولا حبوباتي اليوم راح نهار تاع نشاط. اليوم راح نحفزكم باش نتوما تانيك اللي تكون عاجزه باش تخدم شغلها ولا تقولها ما يكفينيش الوقت تقدر تورغانيزي وقتها دير ان بروغرام بعد ما تخرج من الخدمه ولا وحده تكون باغ اكزومبل صباح تقرا ولا تورغانيزي وقتها العشيه. فوالا من بعد هنا وليت اللماعه غسلتهم كامل وجدت عشاء بيان سور. هنا ماما عاونتني صافي اليوم درنا المسفوف صافي ماما اللي درتو انا درت غير اللماعن هادو غسلتهم كامل نقيتهم. من بعد غسلت هاد الليفي تاع اللماعن درت له شويه جافيل وحكيتو باسكو علاه كيما تنقي اللماعن ديالك حبيبتي
وتغسلي كاع قشك، تغسلي الحيوط، لازم مليح ديري تعقيم الليفي تاعك وين تغسلي الماعن، على خاطرش يفوت عليه بزاف حوايج يفوتوا عليه. باريكزومبل تغسلي فيه الماعن، تغسلي فيه الخضره، تغسلي فيه شلاضه، تغسلي فيه بوكو شوز، صافي يكون لازم تعقميه هكذا حبيبتي، لازم تعقميه مليح مليح. الاولى هو من بعد حبيبتي راني وليت لابخيس هادي. من بعد راكي تشوفي راني هاد الطاس نحيته برك المو كان مغسول، وهذه السله تاع الماعن غسلناها غير البارح العشيه، صافي ما حبيتش نعاود لها، ما كاش كون اوتيليزاها غير هذيك الارضيه اللي غسلتها. دوك تشوفي حبيبتي صافي ما عاودتش غسلت هاد السليله بس كانت مغسوله اصلا راهي نقيه بزاف. فوالا حبيبتي. من بعد انا الماعن تاعي بعد نوريكم كيفاش نورغانيزيهم. انا جوست نحطهم باش يتقطروا لي، من بعد نحيهم منا ونديرهم داخل البورت اسيات، بورت كويير اي تو. فوالا حبيبتي انا راني نخلي لهم هنا يقطروا لي بعد ما شللتهم كامل. شوفي حبيبتي الصوره واضحه. هاي نشيل هنا في الكاسرون تاعي. فوالا حبيبتي. من بعد رحت للصالون تلمو كان مرون كامل. انا قلت لكم راني نقرا صافي الفيزيت تاعي والكواغطي والكاي تاعي، صافي مسحت كاع لا طابل تاع الصالون تاعنا، لا طابل باس. فوالا حبيبتي مسحتها كاع من تحت، نحيت واش كاين من تحت كيما راكي تشوفي. لازم تمسحي كامل الغبره ديالك. نحيت هذا الطابي نفضته. من بعد نشارك معاكم طريقه تاعي في الغسل ديالو، بزاف بزاف ثقيل ويرفد لي الغبره. صافي رايحه نحيه ونغسلو ونبارطاج، ماشي اليوم نغسلو، كي نغسلو نبارطاجي معاكم الطريقه تاعي في الغسل ديالو بس ما راحش يكفيني الوقت اليوم. فوالا هويت الحاله، نحيت المخايد هادو نفضتهم كامل. من بعد هنا نحيت الكارطابل ديالي، نفضت كاع لي فوتوي من الغبره ديالهم كيما راكي تشوفي حبيبتي. تلمو الحاله راهي مرونه واش نحكي لكم. من بعد وليت لهنا هويت الحاله، فتحت الطاقه اريدو هذا حبيت نحيه بصح جاني صعيب باش نحيه، صافي قلت نخليه حتى لو بعدا يجي راجلي وينحيهولي. فوالا حبيبتي. من بعد هنا جيت غير شيفون نشاف عفوا بس غير لو البارح ثاني كلي فرغت الماء وما كاش لي يدخل بزاف غير انا اللي راني في الصالون هذا. صافي ماشي موسخ في الارضيه ديالو، جوست مغبر برك هكذا ماشي حاجه. صافي راني نحيت غير هذيك الغبره. من حبيبتي ما تنساوش لي بلانت ديالكم لازم تمسحوهم طول طون، وماشي تقولوا تمسحوا على هنا كل مره نسيق، لازم كامل الحاله. ما نقدرش نسيق غير باريكزومبل هذيك الارضيه ديالي، لازم نسيق كامل الصالون ولا ما نسيق استدير ندخل كامل في الكوا ديالي لي بلانت نمسح واقي كل مره هاد العمليه نكررها. من بعد هنا وليت نمسح كلاتيلي كما راكي تشوفي، مسحتو كامل بالكونيش، نحيتلو كاع الغبره ديالو. بديت مسحت الطابل تيفي. فوالا هنا ما كاينش تاني كنسخه، جوست نفكها برك نحيت لها شويه هذا ما كان. فوالا حبيبتي. بعد نعاود ننفضها وندير لها شغل تاعها وحدها بس اليوم ما يكفينيش الوقت ديجا. هنا راهي الليل، راهي قرب العيشه. فوالا حبوباتي. بس دوك على بالكم انا نموت على الصيف، ما نحبش بزاف الشتاء في هذا الوقت. بس على الوقت في الصيف يكفيك عندك الوقت باش تخدمي شغلك باش كل شيء، بصح في الشتاء ما كاينش الوقت. شو دقيقه يفوت نهار، صافي لازم لك تخدمي في الليل، لازم فهمتي حبيبتي. بعد ما كملت شغلي درت الشباب، غسلت شعري بيان، درت واحد الزيوت، خلطه تاع الزيوت. من بعد ندير لكم الوصفات هذوك اللي درتهم. درت حمام شباب، بدلت القشي، وراني هنا نشفت شعري. وليت نقول لكم نظنتم تاني حبوباتي ما تفشلوش، ما تعياوش كي يكون عندكم بزاف تاع شغل، ونوضوا كاع تخدموا شغلكم وكاع تكملوا شغلكم وما تقلقوش كامل حبوباتي. ما عليكم غير تورغانيزيو وقتكم هذا ما كان.
هكا نقول لكم حبوباتي، رانا وصلنا لاخر تاع لا فيديو تاعنا. نقول لكم تهلاو بزاف في رواحتكم. الى عجبتكم ما تنساوش تخلوا لي جيم باش هكا تبارطاجا لي فاصل مو سو يوتيوب. اللي نقول لكم ميرسي بوكو على المشاهده تاعكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه، باي.